السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमत भेजते हैं. يترجم مولانا هذه الآية إلى اللغة الأردية من سورة الأحزاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. هذه الآية توضح أن الله سبحانه وتعالى ينزل رحمته على نبيه الكريم، وأن ملائكته أيضا يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم ويطلبون منه سبحانه وتعالى الرحمة له صلى الله عليه وسلم. ففي هذه الحالة لا يمكن أن ينجح أولئك الذين يريدون منع رقي هذا النبي أو تقليله باستخدام شتى الحيل والوسائل المنحطة. فالذين يلصقون به صلى الله عليه وسلم التهم الباطلة ويزعمون بجعله عرضة لسخريتهم واستهزائهم أنهم سينجحون يعيشون في جنة الحمقى، فلن تلحق مؤامراتهم وجهودهم أي ضرر بنبي الله الحبيب صلى الله عليه وسلم، بل سوف يظل يتحقق بانتظام الهدف الذي من أجله كان الله سبحانه وتعالى قد بعثه. أما في هذا العصر فقد فتح الله سبحانه وتعالى آفاقا جديدة لنشر تعليمه الجميل بإرسال محبه المخلص عليه السلام لتحقيق هذا الهدف. فالنبي صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله سبحانه وتعالى إلى كل قوم وفي كل زمن
فهو سبحانه وتعالى يهيئ بنفسه الوسائل لنصرته أيضا بفضله ورحمته. إن أعداء النبي صلى الله عليه وسلم لم ينجحوا في الماضي قط ولن ينجحوا الآن، فهذا ما قدره الله. وينبغي أن لا يقلق أي مسلم حقيقي على أن أي سعي مادي يمكن أن يحط من شأن النبي صلى الله عليه وسلم أو الإسلام، غير أن المهمة التي عهدها الله سبحانه وتعالى إلى المسلم الحقيقي هي أنه كما يصلي سبحانه وتعالى وملائكته على النبي صلى الله عليه وسلم لرفع مكانته صلى الله عليه وسلم، يجب أن تصلوا أنتم أيضا على نبي الله الحبيب الكامل والأخير صلوات لا حصر لها، وتسلموا تسليما مؤدين مهمتكم. فهذا هو واجب كل مسلم حقيقي. علينا أن نصلي ونسلم على النبي صلوات لا عد لها، اتباعا لله سبحانه وتعالى وملائكته منضمين إلى الذين يسعون لرقي دينه وازدهاره. إنما حدث في فرنسا في الآونة الأخيرة حيث هاجم بعض المسلمين مكتب إحدى الجرائد وقتلوا 12 شخصا، فقد ذكرته لكم في الخطبة الماضية باختصار، ولفت انتباه أفراد الجماعة إلى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه لن ينتصر الإسلام بالقتل وسفك الدماء، بل سوف ننجح في أهدافنا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. كما كنت حذرت من أنه قد تصدر ردة فعل خاطئة لهذا الهجوم، وهذا ما كان يتوقع من هؤلاء، فقد أبدوا ردود فعل خاطئة ونشروا رسوما مسيئة مرة أخرى التي سببت لنا الألم أكثر، كما كان ينبغي أن تتسبب في تألم كل مسلم حقيقي. فأي فائدة ترتبت على هذا الإرهاب؟ قبل 2 أو 3 سنوات كان أصحاب هذه الجريدة قاموا بتصرف باطل وأثيرت القضية ثم خمدت، لكن الذين يدعون أنهم مسلمون بتصرفهم الخاطئ أثاروها من جديد. فما قامت به هذه الجريدة في الماضي باستمرار قد أبدى الكثيرون من القادة الأوروبيين ردة فعل شديدة تجاهه، وكانوا استنكروا هذا الفعل، وكان كثير من الحكومات قد صرحت أنها لن تسمح للصحفيين في بلادهم بذلك. لكنه بعد ظهور هذا الحادث في الأسبوع الماضي قد أبدى كثير من العقلاء في الظاهر والمسؤولين والقادة تأييدهم لهذه الجريدة ودعموها، وبدأت تصل إلى هذه الجريدة مساعدة بالملايين من شتى الأماكن. كانت هذه الجريدة تنشر 60,000 نسخة فقط، وكان يقال إنها تكاد تندثر وينقطع صدورها نهائيا،
لكن بعض المسلمين المزعومين رفعوا عدد نسخها إلى 5 ملايين خلال أسبوع واحد. والآن يقول بعض المحللين والمقدرين إن الجريدة قد تستمر 10 سنوات أو أكثر، وهي التي كان يقال إنها قد تستمر ل6 أشهر فقط. فهذا التصرف لم ينشر الفكرة الباطلة عن تعليم الإسلام في كثير من بلاد العالم فحسب، بل قد ساهم هؤلاء المسلمون المزعومون في استعادة العدو المشرف على الهلاك حياته. ليت المنظمات التي تمارس الظلم باسم الإسلام ليتها تدرك أن تعليم الإسلام في الحب والمودة يستطيع أن يسقط العالم في حضن الإسلام بسرعة كبيرة، فلا يقدر أي دين آخر أن ينافس الإسلام في تعليم الصبر ورحابة الصدر والتسامح. إن العيون الدينية لأهل الدنيا هؤلاء عمياء الذين لا يكادون يتورعون عن السخرية بالله ذاته، ناهيك عن استهزائهم بأنبيائه. فإذا صدرت منا أيضا ردة فعل جهلا على تصرف هؤلاء الجهلة فسوف يتمادون في الجهل. يقول الله سبحانه وتعالى: يجب أن تعرضوا عن هؤلاء المليئين لغوا وسخفا بدلا من التصدي لهم واعتزلوهم. فليس الجلوس في مجالسهم وموافقتهم رأيا وحده ذنبا أو هو وحده يجعل الإنسان أثيما، بل عندما يرد المرء على أصحاب التصرف الباطل بمثله فيستهزئون بالنبي صلى الله عليه وسلم نتيجة لذلك، أو يستخدمون كلمات نابية ضده كردة فعل، فهو الآخر يساهم في هذا، فهو أيضا يساهم في هذا التصرف المشين. فعلى المسلم الحقيقي أن يجتنب ذلك ويفوض الأمر إلى الله، فإنما قال الله سبحانه وتعالى: ما داموا يعودون إلي فسوف يواجهون العواقب الوخيمة على تصرفاتهم، فمن المؤكد أنهم سوف يرجعون إلى الله أخيرا يوما من الأيام، فسوف ينبئهم بما عملوا. إن عدو الإسلام في العصر الراهن يريد أن يلحق الضرر بالإسلام وتعليمه الجميل والنبي صلى الله عليه وسلم باستخدامه الوسائل المنحطة بدلا من رفع السيف. لكن الله سبحانه وتعالى بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، قد علمنا مبدأ أساسيا، هو أن هذه التصرفات لن تضر النبي صلى الله عليه وسلم أيما ضرر، إنما واجبكم أن تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه هي مهمة المسلم الحقيقي، بدلا من التورط في التصرفات الباطلة ورد الجهل بمثله. فإذا أديتم حق ذلك فاعلموا أنكم أنجزتم مهمتكم. فالذين كانوا يعارضون هذه المجلة كما ذكرت قد بدأ الكثيرون منهم يؤيدونها
بعد حدوث الهجوم الأخير قائلين إن حرية الرأي حق كل واحد، ومع ذلك ما زال هناك محبو الإنصاف والعدل والعقلاء الذين استنكروا نشر رأي بذيء ضد النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المجلة، وألقوا المسؤولية على الإدارة. فمثلا قد صرح أحد أعضاء هذه الجريدة الأوائل المسمى تشارلي هيبدو، وهو هنري ريسل: كانت الرسوم التي نشرتها الجريدة مثيرة، ولهذا السبب قد دفع رئيس تحريرها فريقه إلى الموت نتيجة هذا الفعل الطائش. وقال: كانت الأمور من هذا القبيل التي كان يقوم بها هؤلاء الصحفيون لا تندرج في موقفنا ومنهجنا الأساسي. وكذلك قد أصدر البابا أيضا تصريحا رائعا فقال: يجب أن تكون لحرية الرأي حدود، فحرية الرأي لا تعني إطلاق العنان تماما. فقال: إن لكل دين وقارا يجب احترامه، وينبغي ألا يشن الهجوم على كرامة أي دين. ثم قال مثالا: إن صديقي القريب جدا مني الذي ينظم جولاته أيضا إذا سب أمي أو أساء إليها فستكون ردة فعلي أني سوف ألطم وجهه، وهذا ما ينبغي أن يتوقعه مني. باختصار، إن إثارة مشاعر أحد خطأ، أما هؤلاء الصحفيون فقد أثاروا المشاعر فهذا ذنبهم. فهذا التصريح صحيح جدا، فعلى المسلمين أيضا أن يتعقلوا الآن، وينبغي أن لا يبدوا ردة فعل خاطئة أخرى. إن لوسائل الإعلام سيطرة على العالم في العصر الراهن، فللإعلام دور بارز في إشعال النار أو إخمادها أو إثارة الاضطرابات أو إيقافها. فهذه المرة حدث أول مرة أنه بعد هذا الحادث اتصلت الصحافة في بريطانيا وبعض البلاد الأخرى في أوروبا بالجماعة الإسلامية الأحمدية لتعرف موقفها وردة فعلنا، فصرحنا أن هذا القتل تصرف غير إسلامي ونبدي الأسف عليه، لكننا نقول في الوقت نفسه بأنه يجب أن تكون حدود لحرية الرأي، وإلا سيكون الذين هم يثيرون مشاعر الآخرين ويجرحونها هم المسؤولين عن الفساد في العالم. وبالإضافة إلى هذا قد نشرت أمور مفصلة أخرى في الصحافة. لقد نشرت موقفنا قناة سكاي نيوز ونيوز 5 وبي بي سي راديو وLBC وبي بي سي ليدز ولندن لايف في بريطانيا. أما خارج بريطانيا فتلفزيون فوكس وCNN وجرائد كندا وكذلك جرائد مختلفة في اليونان وإيرلندا وفرنسا وأمريكا نشرت موقفنا، كما سجلت بعض المقابلات في استوديوهاتها أيضا، وبذلك وصل الموقف الصحيح والتعليم الصحيح للإسلام إلى عدة ملايين من سكان العالم. فقد سجل أحد التلفزيونات هنا مقابلة مع أمير الجماعة ومقابلة مع الإمام عطاء المجيب راشد المحترم أيضا، ومثل ذلك قد دعي مندوبون إلى الاستوديوهات وسجلت مقابلاتهم وطرحت عليهم الأسئلة في أمريكا وكندا وفرنسا أيضا، كما نشرت الجرائد تعليقاتنا ومقالاتنا ونشرت الأخبار حول هذا الموضوع. باختصار، قد أدى هذا الفريق الإعلامي في الجماعة حقه جيدا في كل مكان في العالم، فقد أدى هذا الفريق حق إيصال التعليم الحقيقي إلى الناس في بريطانيا وأمريكا وكندا. فقد قال أحد الصحفيين في كندا تعليقا على مساعي الفريق الإعلامي في الجماعة واتصالاته:
إنني أتساءل أن الجماعة الإسلامية الأحمدية فرقة صغيرة في المسلمين، ومع ذلك غطى الإعلام موقفهم جدا ونشر أخبارهم ومقالاتهم، فما سبب ذلك؟ فهم بذلوا الجهود في إيصال الرسالة الصحيحة. فقد قدر الله أن جماعة المحب المخلص للنبي صلى الله عليه وسلم هي التي ستري الآن وجه الإسلام الصحيح للعالم وتخبر الناس ما تعلمت منه عليه السلام. فمن واجبنا كما قلت في الخطبة الماضية أيضا أن نوصل هذه الرسالة إلى الناس في محيطنا، ونشرح لهم أن ردود فعل خاطئة لن تؤدي إلى شيء غير الفساد. والأوضاع المتأزمة سلفا الأوضاع المتأزمة الراهنة سوف تشتد أكثر وتندلع النار وتنتشر في الجهات الأربع، والعالم لا يستطيع تحملها الآن. فلا تثير الناس بردة فعل خاطئة، ولا تستنزلوا بطش الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهب لأهل الدنيا عقلا، لكنه بالإضافة إلى ذلك تقع على كل أحمدي مهمة كبيرة، هي أن يسير على الطريق الذي أخبرنا الله به، وهو إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، أي صلوا وسلموا على هذا النبي بحماس ونشاط. يجب على كل مؤمن أن يسعى للعمل بجميع أوامر الله دون أن يقول لما ولماذا. والملاحظ أنه لا يثار سؤال من هذا القبيل عادة، إذ حينما يزداد إيمان أحد وعلمه بالأمور الدينية ويزداد إدراكه للدعاء، يطلع على حكمة الأوامر وفوائدها أو يدركها. كما أن من التعليم الجميل الإسلام أن يسعى الإنسان لطلب العلم، إذ يقول الإسلام اطلبوا العلم واسعوا لإحراز الفهم والإدراك ولإنشاء العلاقة بالله تعالى، تقدموا إليه سبحانه وتعالى. على أي حال، لقد أمر الله تعالى أن تتعلموا هذا الأسلوب لتفهموا الحكمة بأسرع ما يمكن، ولا تنتظروا تعلمها رويدا وببطء، بل يجب أن تفهموا وتدركوا أسلوب العمل بأوامر الله حتى تتمكنوا من العمل بها على أحسن وجه نتيجة هذا الفهم والإدراك. وبهذا الصدد سوف أقتبس لكم بعض الأحاديث ومقتطفات من كلام المسيح الموعود عليه والسلام تبين أهمية الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وبركاتها. نحن ندعي حب النبي صلى الله عليه وسلم، لذا عندما يقول أحد شيئا غير لائق بحقه صلى الله عليه وسلم أو ينسب إليه شيئا غير صحيح تجرح قلوبنا بشدة بسبب حبنا له صلى الله عليه وسلم. ولكن كيف يجب أن نظهر الحب الحقيقي، وكيف ستظهر فائدته للعيان؟ فهناك رواية حول هذا الموضوع عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. إذن إن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هي الأسلوب الحقيقي لإظهار الحب له
وبه يمكن نوال قربه صلى الله عليه وسلم. ثم هناك رواية عن أنس رضي الله عنه ما مفاده. قال النبي صلى الله عليه وسلم أن أكثركم أمنا من ويلات يوم القيامة وأهوالها أكثركم صلاة علي يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا إن صلاة الملائكة تكفيني، ولكن الله تعالى قد أعطى المؤمنين فرصة للحصول على الثواب من خلال الصلاة علي. وقد ورد في رواية عن الأسلوب الصحيح للدعاء عن فضالة بن عبيد قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعد إذ دخل رجل فصلى فقال اللهم اغفر لي وارحمني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجلت أيها المصلي، إذا صليت فقعدت فاحمد الله بما هو أهله وصل علي ثم ادعه. قال ثم صلى رجل آخر بعد ذلك فحمد الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها المصلي ادعو تجب. وهناك رواية أخرى عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة. فالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كما تزيد المرء حبا للنبي صلى الله عليه وسلم كذلك هي ضرورية لاستجابة الدعاء ولمغفرة المرء أيضا. فقد جاء في رواية أخرى عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض لا يصعد منه شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم. لقد قال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لأحد مريديه في بيان كيفية الصلاة على النبي يجب عليك أن تتوجه كثيرا إلى الصلاة على النبي. اطلب بركة للنبي صلى الله عليه وسلم بذوق وإخلاص كما يطلبها أحد لحبيبه حقا، واطلبها بالتضرع الشديد، ولا تتصنع في هذا التضرع والدعاء، بل يجب أن تكون الصداقة والحب صادقين، ويجب أن تطلب للنبي صلى الله عليه وسلم بروح صادقة البركات المذكورة في الصلاة عليه. وعلامة الحب الذاتي ألا يكل الإنسان أبدا ولا يمل ولا تكون هناك شائبة من أهواء النفس، أي ألا تكون هناك مصلحة شخصية، بل يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم فقط لتنزل عليه بركات الله تعالى. ثم يقول عليه السلام مبينا حكمة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: ليس النبي صلى الله عليه وسلم بحاجة إلى دعاء أحد، كما قال صلى الله عليه وسلم في الحديث:
أنه تكفيني صلاة الملائكة. يقول المسيح الموعود عليه السلام: هذا سر مكنون، هناك سر مكنون في ذلك، وهو أن من يطلب رحمة وبركة لأحد بحب ذاتي، فبسبب علاقة الحب الذاتية هذه يصبح جزءا من وجوده. فالفيض الذي ينزل على المدعو له ينزل على الداعي أيضا، فالفيض الذي ينزل على المدعو له ينزل على الداعي أيضا. ولأن فيض الحضرة الأحدية على رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير، فينال المصلون عليه صلى الله عليه وسلم البركة بالحب الذاتي، فيأخذ كل واحد منهم بركة من البركات اللانهائية على قدر حماسهم، ولكن قليلا ما تظهر هذه الفيوض دون حماس روحاني أو حب ذاتي. فعلينا أن نسعى جاهدين لخلق هذا الحماس في أنفسنا. ثم يقول عليه السلام في بيان السبب وراء الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى صدق سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ووفائه، لقد واجه كل نوع من السيئة وتحمل مصائب وآلام شتى، إلا أنه لم يبالي بها، فبسبب هذا الصدق والوفاء أنزل الله تعالى عليه فضله. ولأجل ذلك قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويظهر من هذه الآية أن أعمال النبي صلى الله عليه وسلم كانت قد بلغت درجة عظيمة، بحيث لم يستخدم الله تعالى أي كلمة لبيان تعريفها وتحديد وصفها. كان بالإمكان أن تستخدم الكلمات المناسبة لها، ولكن الله لم يستخدمها قصدا، ويعني ذلك أن أعماله الصالحة كانت أسمى من أن يتم التعريف بها وتحديد وصفها. لم يستخدم الله تعالى مثل هذه الآية بحق أي نبي من الأنبياء. لقد كانت روحه صلى الله عليه وسلم تتحلى بأسمى درجات الصدق والوفاء، وكانت أعماله محببة في عين الله تعالى لدرجة أنه أمر الناس بالصلاة عليه للأبد شكرا على هذه النعمة. ثم يقول عليه السلام شارحا أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وسيلة للاستقامة واستجابة الدعاء. يقول عليه السلام: قد فرضت الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في كل صلاة للاستزادة من حبه وتجديد الحب، لكي تكون في اليد وسيلة الاستقامة لإجابة هذا الدعاء. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وسيلة عظيمة للحصول على الاستقامة. فلا تصلوها على سبيل التقليد والعادة، بل صلوها واضعين في الحسبان حسن النبي صلى الله عليه وسلم وإحسانه، ولإعلاء مراتبه ومدارجه، ولانتصاره صلى الله عليه وسلم. وستكون النتيجة أنكم ستنالون ثمرة لذيذة وحلوة لاستجابة الدعاء. وسأبين لكم لاحقا كيف تعلو هذه المدارج. ثم يقول عليه السلام بعد ذلك: كم هو مبارك هذا العصر، حيث اتخذ الله تعالى هذا القرار المبارك في هذه الأيام الحرجة الحالكة،
قال عليه السلام هذا الكلام في هذه الأيام التي كان يقال فيها بحق النبي صلى الله عليه وسلم كلام مشين، وهيأ من الغيب وبمحض فضله أسباب نصرة الإسلام توطيدا لعظمة النبي صلى الله عليه وسلم، فأقام هذه الجماعة. إنني أسأل الذين يكنون حبا وألما وتعظيما للإسلام، هل أتى على الإسلام زمان أسوأ من هذا العصر، حيث تعرض الرسول صلى الله عليه وسلم للسباب والشتائم والإساءة، وجعل القرآن الكريم عرضة للإهانة إلى هذه الدرجة؟ إنني أتأسف وأتألم جدا على حالة المسلمين، حتى لا يقر لي قرار في بعض الأحيان، إذ لا يوجد فيهم أدنى إحساس بتلك الإهانة. هل يظنون أن الله سبحانه وتعالى لم يرد لرسوله صلى الله عليه وسلم أي عز أو شرف؟ فإنه عز وجل رغم هذه الشتائم والإهانات لم يقم أي جماعة سماوية من عنده ليكم أفواه أعداء الإسلام وينشر عظمة النبي صلى الله عليه وسلم وطاهرته في العالم، أي إن لم يقم أي جماعة سماوية فهذا يعني أن الله لم يبالي بأدنى كرامة للنبي صلى الله عليه وسلم، على الرغم من هذا القدر من السباب والشتائم التي كيلت بحقه صلى الله عليه وسلم. فلم يقل هنا بأنه يجب عليكم أن تنهضوا حاملين العصي والبنادق وابدأوا بالقتل وسفك الدماء، بل كان تأسيس جماعة سماوية ضروريا لإقامة عزة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن بالحجة والبرهان وبواسطة تعليمه الجميل، وليس بإطلاق الرصاص، لأنه عندما يصلي الله وملائكته على النبي صلى الله عليه وسلم عندما يساء إليه كان إظهار هذه الصلاة ضروريا، وقد قدر الله تعالى أن تظهر هذه الصلاة بإنشاء هذه الجماعة، أي الجماعة الإسلامية الأحمدية، وبواسطتها. فهذا الوضع يوجب علينا بشدة أكثر أن نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من ذي قبل، فقد قال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بأن الله تعالى أرسلني لأقيم مجددا عظمة النبي صلى الله عليه وسلم الغابرة، وقال عليه السلام أيضا لأري العالم حقائق القرآن الكريم، فإن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم واجب على كل أحمد اليوم، لنكون من الذين يحققون الهدف من بعثة المسيح الموعود عليه السلام ويلبون دعوة الله، وواجب علينا أن نؤدي حق ادعائنا بحب النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الحق لا يمكن أداؤه بالهتافات والمسيرات فقط كما يفعله المسلمون غير الأحمديين. لأداء هذا الحق يجب على كل واحد من الأحمديين أن يبلغ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ملايين المرات مقرونا بألمه القلبي، فهذه الصلاة ستكون أكثر نفعا للقضاء على الأعداء من إطلاق الرصاص والقذف من المدافع. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام في رسالة إلى أحد مريديه موضحا أسلوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: يجب الانتباه إلى أقصى الحدود، أنه يجب أن يكون كل عمل بريئا من شوائب العادة والتقليد، فيجب أن تكون الأعمال كلها نزيهة، يجب أن تكون الأعمال كلها نزيهة من التقاليد والعادات وتتدفق من القلب بثورة الحب، أي يجب أن تنزهوا أعمالكم من أوساخ التقاليد والعادات ليتدفق الحب من إخلاص القلب. لا تصلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كما يرددها الناس كالببغاء، إذ إنهم لا يخلصون له صلى الله عليه وسلم بشكل كامل، ولا يسألون له بركات إلهية بحضور القلب، بل يجب على الإنسان
أن يرسخ في ذهنه قبل الصلاة على النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم أنه قد بلغ في حبه للنبي صلى الله عليه وسلم مبلغا بحيث يستحيل أن يكون أحد منذ بدء الخليقة قد أحب أحدا أكثر من حبه للنبي صلى الله عليه وسلم، ويستحيل أن يأتي في المستقبل أحد من يستحق حبا أكثر منه، أي يجب أن يبلغ هذا الحب مستوى بحيث لا يخطر بالبال رغم التفكير العميق أن تكون محبته لأحد من الماضي قد وصلت إلى الدرجة التي يحب بها النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يمكن أن يكون أحد في المستقبل من يمكن أن يحبه بهذه الدرجة من الحماس. ويمكن إقامة مثل هذه الحالة على نحو بحيث يستعد المصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بصدق القلب، يستعد بتحمل كل ما تحمله المحبون الصادقون من المصائب والشدائد في حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أو ما سيتحملونه في المستقبل، أو بتحمل ما يجوزه العقل من نزول مصائب أخرى في هذا الميدان. كيف يمكن أن تنشأ هذه الحالة المذكورة؟ إنما تنشأ من خلال استعداد أحد بصدق قلبه لتحمل جميع المصائب التي تحملها القدامى، أو ما يمكن للعقل تجويزه من مشاكل ومصاعب في سبيل محبة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يتردد قلبه في تحمل مصيبة قد تخطر بالعقل والخيال، ولا ينقبض قلبه أو يتردد في طاعة أمر يقدمه العقل، ولا يكون في قلبه مكان لمخلوق آخر ينازعه على جنس هذا الحب. إذا أقيم هذا المذهب وترقى الإيمان إلى هذه الدرجة، فعلى الإنسان أن يصلي على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كما أخبرتك مشافة أيضا، لكي ينزل الله الكريم بركاته الكاملة على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، ويجعله ينبوع البركات للعالم كله، ويظهر قدسيته وعلو مرتبته وشأنه في هذا العالم وفي العالم الآخر. ويجب أن يتم هذا الدعاء بالحضور التام، كما يدعو أحد بحضور القلب التام في زمن مصيبته، بل أكثر تضرعا وتذللا من ذلك. وينبغي ألا يتطلع خلال هذا الدعاء إلى شيء لنفسه، كأن يتأمل أن يجزى عليه أو تحصل له منزلة أو درجة. يجب ألا يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أو يدعو له لينال ثوابا أو يكسب درجة، بل ينبغي أن يكون هدفه الخالص هو أن تنزل البركات الإلهية الكاملة على رسول الله المقبول صلى الله عليه وسلم، ويظهر جلاله مشرقا في الدنيا والآخرة. وعلى هذا يجب أن تنعقد همته ويلتزم به مركزا عليه ليل نهار، وينبغي ألا يكون مراد قلبه أكثر من ذلك، فيجب المواظبة على هذا العمل. فإذا صلى أحد على النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الطريق خرجت صلاته عليه من إطار التقليد والعادة، فلا بد أن تصدر أنوار عجيبة من مثل هذه الصلاة. ومن علامات حضور القلب التام أن يكون دعاؤه هذا مصحوبا بالبكاء والابتهال في معظم الأوقات، ويؤثر في توجهاته وفي ذرات كيانه، بحيث يصبح النوم واليقظة سيين. ثم كتب حضرته عليه السلام في رسالة له لأحد مريديه بخصوص السعي للدعاء والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: عليك بصلاة التهجد وترديد الأوراد والتسبيحات المأثورة والمعمول بها. هناك بركات كثيرة في صلاة التهجد. إن التكاسل خسارة، ولا قيمة لمن يخلد إلى الكسل والراحة. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وإن أفضل أنواع الصلاة على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم هي ما خرجت من لسانه المبارك. إن الكلمات التي تخرج من فم إنسان تقي
لا تخلو من البركة أبدا، فما بالك ببركة كلمات خرجت من فم سيد المتقين وسيد الأنبياء صلى الله عليه وسلم. صار القول إن هذه الكلمات للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هي الأكثر بركة من غيرها، وهذه الكلمات هي ورد هذا العبد المتواضع أيضا. لا يلزم التقيد بعدد معين في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، بل الذي يلزم هو أن يقرأها المرء بالإخلاص والحب وحضور القلب والتضرع، إلى أن تنشأ في القلب حالة من البكاء والوجد والتأثير، ويمتلئ الصدر انشراحا ولذة. ندعو الله تعالى أن يخلق فينا جميعا هذه الروح، وأن تتصاعد من قلوبنا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم التي تصل إلى العرش، ثم تروينا هذه الصلاة بفيوضها. هناك كثيرون منا يصلون على النبي بفضل الله تعالى بكل ألم وحرقة، ويريهم الله تعالى مظاهر فيوض هذه الصلاة، وأدعو الله تعالى أن يزداد في الجماعة عدد هؤلاء المصلين على النبي صلى الله عليه وسلم، لأن مثل هذه الصلاة تفيد الجماعة أيضا وتؤدي إلى رقيها. أعجبني طريق المصلح الموعود رضي الله عنه في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، رغم أن الكثيرين منا يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم بطريق هو أقرب إلى هذا الطريق، إلا أنني أريد أن أقدم لكم أسلوب المصلح الموعود رضي الله عنه، لأنني أرى أن هذا الأسلوب بالإضافة إلى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يؤدي إلى زيادة الحب الذاتي مع النبي صلى الله عليه وسلم، وإلى فهم حقيقة الدعاء لرقي الجماعة. قال حضرته رضي الله عنه: عندما ندعو لأحد يصير هذا الدعاء مدعاة لرفع درجاتنا أيضا، وعليه فإذا صلينا على النبي صلى الله عليه وسلم أدت هذه الصلاة إلى رفع درجات النبي صلى الله عليه وسلم، كما أدت إلى رفع درجاتنا أيضا، أي أدت إلى إيصال إنعام إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وسببت في نيلنا لهذا الإنعام عن طريقه صلى الله عليه وسلم. ومثاله كمثال الغربال الذي إذا وضع فيه شيء سقط جزء منه على القماش الذي يكون تحته. على هذه الشاكلة جعل الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم غربالا لهذه الأمة، فأولا ينعم الله تعالى عليه صلى الله عليه وسلم ببركاته، ثم ننال تلك البركات بواسطته. عندما نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويرفع الله تعالى درجات النبي صلى الله عليه وسلم بسبب هذه الصلاة، فلا بد أن يخبره صلى الله عليه وسلم أيضا أن هذه الهدية قدمت إليك من المؤمن فلان، أي أتت هدية الصلاة القلبية هذه من المؤمن فلان. ولا بد أن هذا الأمر يثير في قلب النبي صلى الله عليه وسلم عاطفة الدعاء لنا، وبسبب دعائه صلى الله عليه وسلم لنا ينيلنا الله تعالى نصيبا من تلك البركات. قال حضرته: أخبركم عن أسلوب الذي أتبعه كلما ذهبت للدعاء على قبر المسيح الموعود والسلام. فأول ما أبدأ به هو الدعاء للنبي صلى الله عليه وسلم، ثم أدعو للمسيح الموعود والسلام. والدعاء هو: اللهم لا أملك ما أستطيع تقديمه لهؤلاء الأبرار كهدية، فلا تفيدهم تلك الأشياء التي أملكها، ولكنك تملك كل شيء. لذلك أدعوك وأتضرع إليك أن تمن علي وتقدم لهما في الجنة مني هدية لم يتلقياها في الجنة قبل هذا. فلا بد أن يسألا عند استلامها ممن هذه الهدية، أي عندما يقدم الله تعالى لهما هذه الهدية فلا بد أن يسألاه من أرسل لنا هذه الهدية، وإذا أخبرهما الله تعالى عن ذلك فلا بد أن يدعو له، وهكذا ترفع درجات الداعي لهما أيضا. وهذا الأمر ثابت من القرآن والأحاديث النبوية، وهو أصل إسلامي مسلم به، ولا يسع أحد إنكار نفع الدعاء للأموات. لقد نبهنا القرآن الكريم بقوله: فحيوا بأحسن منها، إلى أنه إذا أهدى إلينا أحد
فينبغي أن نقدم له هدية أفضل منها، وإن لم نستطع ذلك فعلى الأقل نرد إليه بمثلها. وعملا بهذه الآية القرآنية إذا دعونا للنبي صلى الله عليه وسلم أو للمسيح الموعود عليه السلام ونصلي عليهما ونسلم، فسيقدم الله تعالى لهما هدية من قبلنا، لا نعلم عما حوته الجنة من نعم، ولكن الله تعالى يعلم ما بها. لذلك فسندعو الله قائلين: اللهم أعط النبي صلى الله عليه وسلم هدية لم تقدم له مثلها قبل هذا. فكان لا بد أن يتم إخباره من الله تعالى عند تقديم هذه الهدية أنها من فلان. ثم كيف يمكن أن يظل النبي صلى الله عليه وسلم صامتا بعد تلقيه مثل هذه الهدية ولا يدعو لمرسلها؟ بل ستخر روحه صلى الله عليه وسلم عفويا في حضرة الله تعالى وتقول: اللهم اجزه منا أحسن الجزاء. وهكذا يعود هذا الدعاء إلى المصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويؤدي إلى رفع درجاته. فهذه هي الطريقة الناجعة للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وللرد على الطاعنين، وهي التي يمكن أن ننتفع بها أفرادا وأمة بدون أن نرتكب ما فيه أي تشائب للشرك. وهذه الطريقة للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم التي تفتح سبل رقي الجماعة، الذي سيؤدي إلى ازدياد عدد المصلين على النبي صلى الله عليه وسلم ونقصان عدد معارضي الإسلام تلقائيا. وهناك أمر آخر أود ذكره. يسأل البعض: لماذا نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد واللهم بارك على محمد وعلى آل محمد؟ فما الحكمة في ذلك؟ اعلموا أن من معاني الصلاة لغة التعظيم أيضا، وعليه فدعاؤنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يعني: إلهي أرس عظمة محمد صلى الله عليه وسلم في العالم برفع اسمه، وجعل رسالته ناجحة وغالبة في العالم، وجعل شريعته باقية دائما إلى الأبد، وقبول شفاعته لأمته في الآخرة وزيادة أجرها وثوابها. لقد ذكر هذا المعنى للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مفصلا من قبل في بعض ما قرأته عليكم من أقوال المسيح الموعود والسلام، ولكنه لم يذكر على ضوء اللغة. ثم بعد ذلك يذكر الحديث النبوي الكلمات التالية للصلاة: اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، ومعناها: إلهي اجعل ما كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم من عزة وعظمة وجلال دائما وباقيا لأبد الآبدين. باختصار إن جملة اللهم صل على محمد دعاء لغلبة شريعة النبي ولبقائها إلى الأبد ولشفاعته لأمته، وجملة اللهم بارك على محمد دعاء لدوام وبقاء عزة النبي صلى الله عليه وسلم وعظمته وجلاله إلى أبد الآبدين. نسأل الله تعالى أن يوفقنا للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بشكل حقيقي، ويرزقنا ببركتها قربه سبحانه وتعالى، ويجعلنا نزداد حبا للنبي صلى الله عليه وسلم باستمرار، باذلين كفاءاتنا في نشر شريعته، ولاعبين دورنا في القضاء على الفتن والفساد في الدنيا طبقا لتعاليمه صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لذلك، آمين. سوف أصلي صلاة الجنازة على اثنين، أحدهما هو المولوي عبد القادر الدهلوي درويش قاديان، حيث توفي إلى رحمة الله في 10 من يناير 2015 عن عمر يناهز 97 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم ابن أحد صحابة المسيح الموعود والسلام،
وهو حضرة الدكتور عبد الرحيم رضي الله عنه. حاز المرحوم شهادة مولوي فاضل من المدرسة الأحمدية بقاديان، ثم وفقه الله لخدمة الجماعة بشتى المناصب، فقد عمل سكرتيرا عاما لمكتب الدروشة في الحي الأحمدي بقاديان، ثم خدم مدة طويلة بصفته نائب الناظر للدعوة والتبليغ ومعاونا للناظر الأعلى، كما خدم بمنصب ناظم العقارات وقاض في الجماعة ومدقق حسابات في مؤسسة صدر أنجمن أحمدية وسكرتير بهشتي مقبرة ونائب رئيس أنصار الله. لقد نشر مقال المولوي المرحوم في مجلة المشكاة في عددها الصدر في نوفمبر 2003 بعنوان قصة درويش بلسان درويش، حيث كتب فيه: كان حضرة مير محمد إسحاق رضي الله عنه عندما يدرسنا الحديث في الصفوف المتقدمة بالمدرسة الأحمدية وكان يحبنا جدا، فقال لي ذات يوم: عليك أن تقدم طلبا للذهاب إلى مصر من أجل الدراسة. فقدمت الطلب للمكتب المعني في الجماعة، فجاءني منه الجواب: من ليس عنده النقود من أجل استخراج جواز السفر فماذا سيعمل في مصر؟ فأخبرت حضرة المير بهذا الرد، ثم بعد يومين رأيت في المنام أن حضرة المولوي شير علي رضي الله عنه جاءني وقال: عبد القادر مصر. وحكيت رؤياي لحضرة المير أيضا، واتفق بعد ذلك في زمن الحرب العالمية الثانية أن حثت الجماعة الشباب على التعبئة في الجيش، فالتحقت بالجيش في شعبة المؤن، ثم أرسل المرحوم مع الجيش إلى مصر، وكان الجنود يعطون إجازة 7 أو 10 أيام بعد فترة، فذهبت من مصر إلى روما بدلا من الهند لقضاء الإجازة، وكانت في روما قاعة كبيرة على يمين كنيسة، فسألت البعض عنها فقالوا إن البابا يلقي هنا الخطاب كل يوم اثنين ويزوره الناس. فذهبت يوم الاثنين إلى القاعة، وكان الناس واقفين فيها في دائرة، فألقى البابا خطابا عن سلام العالم، نظرا إلى أن الزمن زمن الحرب، ثم عاد مرورا بين الحضور، وعندما مر قريبا مني مددت إليه يدي للمصافحة، فوضع البابا يده في يدي وتوقف، فأمسكت يده في يدي وبلغته رسالة الإسلام، وأخبرته عن مجيء المسيح ثانية، وأنه قد ظهر، وأن حضرة ميرزا غلام أحمد القادياني قد أعلن أنه المسيح الموعود، وقد بايعته، وأدعوك لقبول بدعوته. وهكذا بلغت البابا الدعوة، فأبدأ البابا سعادته بكلامي، ثم اجتمع حولي الزوار الذين كانوا قد أتوا من أمريكا وأوروبا وأشادوا بجرأتي، ثم كتبت إلى حضرة الخليفة الثاني رضي الله عنه تفصيل لقائي مع البابا وتبليغ له رسالة الإسلام، وقد نشر في عهد الخليفة الثاني رضي الله عنه في تاريخ الأحمدية مجلد 10 بعنوان تبليغ دعوة الإسلام إلى البابا. لقد ذكر المرحوم في مقاله هذا 3 واقعات له مثيرة عن استجابة الدعاء والتصرفات الإلهية الخارقة. لقد وفق الله المرحوم للحج عام 1969، أعقب المرحوم 3 بنين و4 بنات، وقدم لهم جميعا تعليما عاليا رغم ضيق اليد. أبناؤه كلهم مقيمون الآن خارج الهند، فابنه الأكبر السيد إسماعيل نوري قد وفقه الله تعالى لخدمة الجماعة بألمانيا بمناصب مختلفة، وكان ابنه الأكبر الذي رزق به حين بدأ حياته كدرويش في قاديان. كانت زوجة المرحوم قد توفيت منذ سنوات كثيرة، وكان يعيش وحده في قاديان، فالتمس منه أبنائه أن يأتي إلى ألمانيا للعيش معهم، فرد عليهم وقال: لا تتحدثوا معي عن هذا الموضوع مرة أخرى. فعاش سنوات كثيرة في قاديان وحده، ووفى عهد الدرويش إلى آخر لحظة من حياته. كان المرحوم موصيا ودفن في المنطقة الخاصة بالدرويش في بهجة مقبرة بقاديان. رفع الله تعالى درجات المرحوم ووفق أولاده لاتباع خطواته، آمين. والجنازة الثانية هي للسيدة مباركة بيغم، زوجة المرحوم بشير أحمد حافظ أبادي الذي كان أحد دراويش قاديان. لقد توفيت المرحومة إلى رحمة الله في 3 يناير 2015 عن عمر الناهزة 83 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان والدها السيد شفيع أحمد رئيس جماعتنا في مدها بأتر برديش بالهند. بسبب انقسام الهند عام 1947 كانت هناك عراقيل كبيرة في سبيل تزويج هؤلاء الدراويش من بنات من باكستان، فأمرهم حضرة المسلم عوض رضي الله عنه بالزواج من عائلات بالهند. فتزوج السيد بشير أحمد حافظ أبادي من المرحومة عام 1951 حيث كانت عائلتها من ولاية
أتر برديش الهندية. كانت المرحومة مباركة بيغم شديدة المواظبة على الصلاة والصوم وصالحة ومخلصة جدا. أعطت حليها لجماعة عندما دعت للإنفاق دعيت للإنفاق في بعض الصناديق. قضت فترة طويلة وصعبة من الدروشة مع زوجها بمنتهى الصبر والشكر، واقفة بجنبه في العسر واليسر، علما أن الأوضاع قد تحسنت الآن كثيرا بفضل الله تعالى. ولكن في أوائل أيام الدروشة قد عاش الدرويش في قديان في ضيق شديد. كانت المرحومة شديدة الولاء للخلافة. أحد أولاد المرحومة هو السيد أحمد الحافظ أبادي، وهو واقف لحياته لخدمة الدين، ويعمل بمنصب الوكيل الأعلى للتحريك الجديد بقديان، وبمنصب رئيس لجنة إدارة مطبعة فضل عمر. وابن آخر لها يعمل طبيبا. 3 من بناتها يعيشن في باكستان، وكانت 2 من بناتها معها وقت الوفاة. كانت المرحومة منخرطة في نظام الوصية في الجماعة، فدفنت في باهشتي مقبرة. رفع الله درجاتها وأدام الأحمدية في نسلها، ووفقهم لأن يزدادوا إيمانا وإيقانا ويكونوا من السباقين في خدمة الدين. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.